Bon match, non. سلام صاحبي، سلام، مرحبا بكم كاع l'équipe. انطلاق المباراة. المحاولة الأولى ديدي عماد يضيع، مصطفى ضايع الكرة، مروان بوركايب يروح، مروان يروح، مروان la passe pour قدور. Premier tir tenté, premier panier du Mouloudia d'Alger. جمهور المولودية يبدأ بقوة. خطأ على رقم 10. نتيجة 2-0 لصالح مولودية الجزائر. Numéro 10 حسام، lancer franc. النقطة الأولى لصالح شباب بني صاف. كي يطلع ال live نذكروكم شنو الماتش هدايا، نحكوا شوية على المباراة. 2-1 النتيجة. تعديل النتيجة 2-2. يروح بودومي، بودومي ويسجل النقطة الرابعة بودومي، 4-2. مقداد في ال contre. Merci l'équipe، يعطيكم الصحة. حمزة مراحي، حمزة مراحي، حمزة مراحي، la passe مصطفى أدرار، مخاطئ على مصطفى أدرار من مامادو. Première faute de Mamadou. L'équipe, la qualité d'image هاي مليحة. كي يكون وقت مستقطع، يكون وقت مستقطع نديرو حمزة، حمزة مراحي، حمزة مراحي ويضيع حمزة مراحي. ال contre مامادو، مامادو، مامادو كيتا ويسجل اللاعب الدولي المالي مامادو كيتا. أو جمهور المولودية حاضر بقوة، صالة مكتظة جهة. بودومي يوسف يروح، بودومي يروح، بودومي ويضيع، ما كاش خطأ. Bonne défense du مولوديا. مروان بوركايب، bonne transition، le repli défensif تاع شباب بني صاف. ميرسي نادر، يعطيكم الصحة l'équipe. مصطفى أدرار، الخطأ على مصطفى أدرار. Trois shoots لمصطفى أدرار. سلام l'équipe، مرحبا بكم كاع. انا نلعبوا ال septième contre ال huitième. جمهور المولودية بقوة. النتيجة 6-2 لصالح شباب بني صاف. المباراة هذه نسجلوا غياب أسامة عقون أو قاعد على دكة البدلاء. أسامة عقون ما دخلش. شلون عبد الله؟ كيف la famille أدرار، الله يبارك. مامادو كيتا، la défense ومامادو كيتا، la balle، الحكم يقول ما كاش خطأ. حمزه من راح يروح حمزه، يروح حمزه لمروان بوركايب. مروان، محاولة ضائعه. Le rebond encore، التقاط الكره مروان بوركايب. مقداد يلتقط الكره. شوف le duel بين مروان وديدي. يروح، oh، bonne défense تاع شباب بني صاف. Violation، 24 secondes. أدرار مصطفى، شكون اللي قال لي ماشي مصطفى؟ بيدخل لي الشك. Équipe، max de tapotage، max de partage. بودومي، بودومي ويضيع. حمزة من راح يلتقط الكره. وش يدير حمزة؟ يروح حمزة، يروح حمزة، يروح حمزة ويضيع. مصطفى أدرار، rebond مروان بوركايب. Retour كان مروان بوكايب. شوف la défense تاع يوسف بودومي على مصطفى أدرار. Ils sont présents en défense. مقداد، deuxième tentative ratée. يوسف يضيعها. عماد ديدي يلتقط الكره. حسام يروح بالكرة. Bon repli défensif. حسام ويسجل النقطة الثامنة. 8-3 لصالح شباب بني صاف. النتيجة 8-3 لصالح شباب بني صاف. 8-3، بني صاف رابحين الربع الأول. مقداد، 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 مقداد. يوسف بودومي ما يلتقطش الكرة ويلتقطها، يعاود il récupère la balle بودومي. نتيجة 8-3 لصالح شباب بني صاف. On joue la cinquième minute. شوف le duel هذا بين عماد ديدي، مروان بوركايب. مروان، plus la faute لمروان. Le duel بين مروان بوركايب وعماد ديدي، la jeunesse مع الخبرة. مروان بوركايب يلتقط الكرة ويسجل ويزيد يحقق الخطأ على عماد ديدي ويقلص النتيجة. نتيجة 8-5 لصالح شباب بني صاف. عقون هاو مبليسي، عقون أسامة أو مبليسي، يسجل النقطة السادسة. او في tribune public تاع مولوديا، واش حبيت نطلعوا هنا معايا؟ بني صاف، مولودية الجزائر. مامادو كايتا، لاعب دولي المالي، خطأ عليه، خطأ على اللاعب هذا رقم 14 مامادو كايتا. خالد العزيز، مرحبا بك frère. Changement، خروج يوسف خلف الله ودخول كريم رقم 20. صاحبي، ها راسك غير في ال public. ها هو ال public تاع مولوديا، تشوف الجمهور تاع مولوديا كيفاش راهم لهيك. Tribune officielle كيف كيف معمر. مامادو كيتا، اللاعب المالي، le joueur international malien هذا رقم 14، le numéro 14. لا لا، وهراني انا، وهراني، ماشي قبايلي، وهراني انايا. Encore un rebond. يروح مامادو، يروح مامادو، يروح مامادو، la passe ليوسف بودومي. الخطا على يوسف بودومي هنا، الخطا على يوسف بودومي. نتيجة 10-6 لصالح شباب بني صاف. Deux tirs، merci، avec plaisir سيدي علي، ربي يحفظك. ميرسي مهدي، ربي يحفظك، يعطيكم الصحة كاع l'équipe pour vos messages، pour vos commentaires. هاو النتيجة l'équipe، 10-6 لصالح شباب بني صاف. نلعبوا 5 دقائق الأولى من الربع الأول. L'équipe، مليح كي راني نزومي ولا نخليها figée l'image؟ قولوا لي لا تحبوا تشوفوا بال zoom ولا بلا zoom l'équipe. يوسف بودومي ويضيع. مصطفى أدرار، rebond. يروح حمزه مراحي, le repli défensif. Merci, merci l'équipe. La passe المقداد, شوف la défense كيفاش راهي ماشي بالكره. يقول الحكم bonne défense de شباب de بني صاف. ربي يحفظكم l'équipe, merci beaucoup. Match شباب تانيك, c'est un match qui a tenu toutes ses promesses. Le premier panier raté de عماد ديدي, الحكم يقول ما كاش خطا. En transition le مولوديا, مصطفى اضرار, حمزه مراحي, حمزه مراحي, مروان بوركايب, مروان بوركايب, ثلاثيه ناجحه. مروان بوركايب يسجل ثلاثيه ناجحه وتقليص النتيجه 19 لصالح شباب بني صاف. تقليص النتيجة من مروان بوركايب, من أصل 9 نقاط مروان بوركايب ومسجل 6. يوسف بودومي, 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 ويضيع مصطفى أدراني تحت الكرة. كريم, شوف la balle, chaque balle elle est importante. Les deux équipes ماهمش يحبسوا. عماد ديدي, عماد ديدي, ويضيع, ما كاش الرد من عماد ديدي. La transition, راح حمزه مراحي, راح حمزه مراحي, راح حمزه مراحي, الخطا عليه, الخطا على حمزه مراحي. الحكم يقول زوج رميات حره, زوج رميات على حمزه مراحي. وقت مستقطع الشباب بني صاف. لا لا, changement, ما كاش وقت مستقطع, كاين changement. Moussa Koulibaly, hello, bienvenue dans le live de Mirou. نعطيكم شوية استنى, يكون وقت مستقطع نعطيكم تشكيلة تاع les deux équipes. حمزة مراحي, تعجيل النتيجة 10 10, 10 10 النتيجة. On joue la sixième minute, on joue la sixième minute. النتيجة 10 10, 11 10. دخول عصام مكان عماد ديدي. عصام بن عربية رقم 4, المحاولة الأولى تاعو بثلاث نقاط ضائعة. مروان بولكايب يلتقطها, يعاود يلتقط الكرة عماد بن عربية, يمد لمامادو كيتا, يروح مامادو, وش يدير بها؟ Doublé, reprise de dribble de مامادو كيتا. والله ما على بالي صاحبي, ومن بعد بعث لي في privé نجاوبك. شوف مصطفى أدرار, à son âge مازالو partout. مصطفى أدرار partout, au tir, au rebond. يروح حسام, bonne défense de مقداد. كريم, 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 ويضيع. مامادو كيتا يلتقط الكرة. اي اي اي, mauvaise passe. Beaucoup de pertes de balles, beaucoup de pertes de balles des deux équipes, beaucoup de pertes de balles des deux équipes, beaucoup de déchets. منا ومنا ال déchets, منا ومنا ال déchets. راكم تسمعوا جمهور المولودية اللي هو أهزيج بقوة. الجمهور تاع المولودية اليوم على بالهم بلي الفريق تاعهم يسحق المقابلة. مروان بوركايب, المحاولة الثانية على التوالي, مروان بوركايب ويسجل نقطة. 14 14 10 النتيجة, 14 10. Quel premier quart-temps, quel enjeu. دخول اللاعب رقم 16, لاعب سابق في الشباب دار البيضاء ولا ترجي امل دراريا plutôt. نعطيكم تشكيله تاع كلا الفريقين. معاه ولا غير كدايا؟ يا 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 يا, quel match, quel match, quel match. واش رايكم في المباراه؟ عصام بن عربي ولا بن عربيه, المهم هذيك هي شريكي. دقيقة رضوان, ما تقلقش رضوان, دوك نحكيو عليه صاحبي. شوف, نبداو بتشكيلة مولودية الجزائر. رقم 5 أضرار, هو قائد الفريق. رقم 6 مروان بوركايب. رقم 7 عقون زكريا. رقم 8 براحي رمزي. رقم 9 بن علي، رقم 11 زرقوق محمد، رقم 14 خلف الله يوسف، رقم 15 منصف بهلول، رقم 20 زيان عبد الكريم، رقم 21 تواتي محمد صديق، رقم 23 و11، رقم 31 مقداد. تشكيلة شباب بني صاف: رقم 4 بن عربية، رقم 5 فيليج، رقم 6 دادي، دادي ماشي دادي، دادي، رقم 8 ديدي عماد، رقم 10 موسى بن ياسين حسام، رقم 12 دويفي محمد، رقم 13 معسيس. Score 10-14 لصالح مولودية الجزائر. رقم 14 مامادو كيتا، اللاعب الدولي المالي. رقم 15 بودومي يوسف. شوف صديق تواتي الخطأ عليه. رقم 16 بلعباس، رقم 24 عزي، رقم 47 فيليج. كاين 5 و47 في زوج فيليج. كاين تحاكم بين مقداد وحسام، هذا يقول هذا لعب بالعقل، الاخر يقول له راني بعقلي. Oh là là، quel match، quel duel. في الماتش déjà كاين plusieurs duels. ليه من راح تكون الكلمة الاخيره؟ 15-10 لصالح مولودية الجزائر. الوقت بقاو 2 minutes 10 secondes في الربع الاول. يضيع بودومي يوسف يلتقط الكرة، عصام بن عربية au rebond، حسام. شوف هنا مامادو كيتا، مامادو كيتا، مامادو كيتا بكل أناقة ويضيع. مروان بوركايب au rebond. Le repli défensif du شباب de بني صاف. حمزة مراحي، حمزة، حمزة بثلاثية، يسجل حمزة مراحي ثلاثية. اللي تكون la réussite في ال tir يربح الماتش. 18-10 لصالح مولودية الجزائر. La réussite في الربع الاول هذا هيجي côté تجي مولوديا. شكون؟ حسام، حسام، حسام ويضيع. صديق تواتي، la passe، la longue passe المقداد. اي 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 اي، beaucoup de déchets، dommage le déchet. ما على باليش صاحبي، قال لك كاين la glace، mais ما على باليش لاك تسقسي فيا على les matchs. حسام، حسام، قدومي يوسف، دادي، حسام. محاولة ثانية تاعو، ثلاث نقاط ويضيع. كريم زياني يلتقط الكرة، يروحوا حمزة مراحي يطلب الكرة، مقداد، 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 ثلاثية أخرى، ثلاثية ثالثة على التوالي لمولودية الجزائر. 21-10 النتيجة، 21-10. دوك الماتش كان égalité، quelques tirs à 3 points، ils ont fait la différence. شوف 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 ويضيع. Beaucoup de ratage du côté du شباب de بني صاف. صديق يلتقط الكرة ويقول لهم retour au calme. Quel match، quel premier quart-temps l'équipe. مقداد، مقداد، la défense، حمزة مراحي، يروح حمزة، يروح حمزة، مقداد، مقداد، la défense de ديدي. قدومي يوسف يلتقط الكرة، la transition الحسام، مش يدير حسام، la passe لديدي ويضيع. Encore un ratage. بن عربية يسلك la balle. حسام، troisième tir à 3 points réussi. Est-ce qu'il va être accordé ou pas؟ Le panier va être accordé، réussi de حسام، رقم 10 يقلص النتيجة. الحكام مش راح يقولوا؟ الحكام panier accordé. ونشوفوا الخطأ تاع من؟ Même tribune officielle هاو معمر، راكم تسمعوا اهازيج جمهور مولودية الجزائر. النتيجة 21-10 لصالح مولودية الجزائر. حسبها، حسبها. ديدي دخل وخرج وعاود ولا، وخروج يوسف بودومي. النتيجة 21-13. 21-13 النتيجة. La longue passe, la longue passe, mauvaise passe, longue passe. خلاص الوقت، خلاص الوقت، au buzzer. قعد une seconde, donc il fallait دير une longue passe. Oh là là, 21-13 النتيجة. الماتش هذا il va définir شكون هو l'adversaire تاع وداد بوفاريك وشكون هو l'adversaire تاع الوداد اللي يحتل المرتبة الثانية. شباب مولوديا هاي رابحة، لو كان يجوزوا المولوديا راح يكون ماتش مولوديا بوفاريك، لو كان يجوزوا بيربحوا بني صاف المقابلة راح تكون بني صاف بوفاريك. هذا الموسم يعني on sera gâtés، حتشوفوا غير les beaux matchs، راح نشوفوا غير les beaux matchs. صاحبي، شوف جمهور بني صاف اللي يتنقل لهنا، شوف la salle مكتظة عن اخره. شوف شوف هنا جانب من الجمهور اللي هو حاضر في القاعة، على بالهم بلي ماتش شباب c'est un match à voir, du coup تنقلوا للقاعة تاع حيدرة. ان شاء الله نلحقوا، باذن الله نلحقوا ندير لكم deuxième match à 18 بين سي اس سي ديكا و سي ار بي دي بي شباب دار البيضاء. عليه ماشي play-off frère، هذا play-in، راهم يلعبوا على la qualification les play-offs. شوف الجمهور تاع tribune officielle كيف كيف مكتظ، même الجمهور فيه لاعبين. شوف tribune officielle كيف كيف فيها رؤساء، بعض رؤساء الانديه، فيها بعض المدربين واللاعبين. ومن هيك جمهور مولودية الجزائر كيف كيف. Reprise تاع la rencontre. دخول أسامة زكريا عقود. الربع الثاني، صديق تواتي، ديدي دافع على صديق، bonne défense عماد ديدي، دادي وديدي عماد يلتقط الكرة لعصام بن عربية. النتيجة 21-13. محاولة من دادي، دادي، دادي ويضيع. زكريا عقوني يلتقط الكرة، la transition كريم، retour كان من حمزة بن رحيم، محاولة لصديق تواتي، la passe كريم زيان يسجل النقطة 23. Il creuse l'écart à 10 points. 23 النتيجة راهي 23-13. دادي، toutes les conditions sont réunies باش نشوفوا مقابلة هايلة. دادي، دادي، beaucoup de ratage de دادي. La deuxième، شوف عماد يلتقط الكرة، une balle précieuse. عصام plutôt، حسام، حسام، la passe لدادي. عصام، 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 هايلة عصام، هايل عصام، la passe لدادي، encore une tentative de دادي et le rebond de حسام. يروح عماد ديدي، يروح عماد والخطا تاع كريم زيان على عماد ديدي. 23-13 النتيجة. راح يخرج دادي صون، لا لا، راح يخرج رقم 16 ويدخل رقم 24. خروج رقم 16، دخول رقم 24. عماد ديدي، عماد، عماد ويضيع. كريم زيان يلتقطها، مروان بوركايب، la passe directe. وش يقول الحكم؟ وش يقول الحكم؟ وش يقول الحكم؟ على حساب كي يتلاموا la balle يقول له ما كاش anti-sportif، يقول له خطا حمزه مراحي. حمزه مراحي، حمزه مراحي ويضيع. Le rebond pour كريم زيان. Ils sont partout، حاضرين partout. حمزه مراحي، حمزه مراحي، يروح حمزه، يروح حمزه ويسجل حمزه مراحي plus la faute. من الصعب تدافع عليه حمزه مراحي. Joueur très intelligent حمزة مراح. نتيجة 25-13، 25-13. شحال صعيبة، شحال صعيبة المرتبة السابعة والمرتبة الثامنة. ما تفوز وتتأهل المرتبة السابعة والثامنة، تتلاقى مع المولود، مع وداد بوفاريك، مع نادي سطاوالي. يكون عندك adversaire تاع كي نادي سطاوالي، وداد بوفاريك، من الصعب، من الصعب، من الصعب تجاوز le cap هذاك. زكريا عمارة، retour. مولوديا رابحين، مولوديا رابحين، 25-13 النتيجة، 25-13. Les tirs à 3 points داروا la différence. Oui، كي يكونوا ملاح حمزة ومروان، المولودية تكون مليحة. زكريا عقون، زكريا عقون ويضيع. كريم زيان فوق الجميع يلتقط الكرة. كريم زيان ابن الملاحة يلتقط الكرة. خطأ على كريم زيان. Il est partout كريم زيان، حاضر partout، في ال rebond، في la transition، en défense، en attaque. ما شاء الله عليه كريم زيان، عامه الأول في مولودية الجزائر. Les commentaires قال لك كي تقول حمزة مراحي ومروان بوركاي قول بوفاريك، بصح بدلوا جنسية. لا لا، اللي يربح اليوم يطيح مع بوفاريك، خاطر ال deuxième يلعب مع ال septième، واللي classé ال huitième يطيح مع سطاوالي. عماد ديدي، عماد ديدي، bonne défense du مولوديا. Entre deux. شوف مروان بوركايب اليوم، مروان خسروا مولوديا في تلمسان على بالي. عماد ديدي، عماد، محاولة تاع عماد ديدي ويضيع مروان. شوف مروان بوركايب rebond، transition. حمزه، حمزة مراحي ويضيع، والحكم يقول لك ما كاش خطا. عصام، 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 la passe، عصام، عصام. كريم زيان يقول ما كاش الخطا والحكم يحسم خطا. جمهور وداد بوفاريك او يقول ان شاء الله مولوديا تربح باش يطيحوا معانا. الى خسروا، اللي يخسر، اللي يخسر يلعب مع ال vainqueur تاع ال deuxième match، راح تلعب على 6 في دويره، BCS ديكا و دار البيضاء. شكون هيد الجوب؟ Oui، حسام، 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 محاولة ضائعة. صديق تواتي التقط الكرة. مروان بوركاي، bonne transition. النتيجة 27-17، plus 10 للمولودية. شوف l'interception de عصام. حسام، الحكم يقول خطأ، الحكم يقول خطأ، الحكم يقول خطأ، الحكم يقول خطأ. دخول اللاعب الشاب رقم 23 ابن الرامة والمرادية جليل، هذا شفاو عليه رقم 23، هذا راح يكون عنده شأن كبير في كرة السلة الجزائرية. طفيل اللي يعرف يلعب basket هذا numéro 23. 27-17 النتيجة لصالح مولودية الجزائر. نلعبوا الربع الثاني، on joue la quatrième minute. 27-17، avantage للمولودية. جواد بن عباس، رقم 16 هو يلعب، بك خرج، دوك خرج جواد. Bonne défense de مامادو. والخطأ عليه على كريم زيان. راح زكريا عقون، راح زكريا عقون، راح زكريا عقون. مامادو كيتا يلتقطها، mauvaise passe de زكريا عقون. مامادو كيتا la passe لحسام ويسجل رقم 24. لا لا، ماشي حسام، ويقلص النتيجة رقم 24، 27-20 النتيجة. شريكي مامادو هذا لاعب دولي شريكي، غير كيما لعب qualification مع المالي تاعو صاحبي، يعرف يلعب basket شريكي، يعرف يلعب basket. مازال la mi-temps. رقم 24 عزي، ميرسي يوسف خويا، merci frère. واش صرا هنايا؟ واش صرا؟ واش صرا هنايا؟ واش صرا؟ احنا قلنا كاين faute، واش كاين؟ نعم، الحكام راح يتفاهموا. Les joueurs تاع بني صاف كانوا يستناو يشوتي shoot accordé. والله ما شفنا واش راه، اللي تبع l'action يقول لنا. الحكم يقول les joueurs روحوا، دوك هو يديسيدي. تكنيك تاع رقم 10. Score، le temps et le score، 6 minutes 22 secondes. الحكم عدلان يقول لك يشوتي، عنده un lancer franc. حنا هذه اللي كنا نستناو فيها، ما على بالناش واش صرا. استنى، يا دوك عطالو lancer franc annulé ومن بعد la balle لهيك. لا لا، يبدا ب la technique، يشوتي تاع la technique ومن بعد 6 minutes 22 secondes، نتيجة 28-20. صحة الجو صحة. عماد ديدي، عماد driving layup de عماد ويقلص النتيجة 28-22 لصالح مولودية الجزائر. ياسين، نهضر ولا غير نفتح معاك sujet؟ شريكي، كان نبدا نهضر نجاوبك على واش راك تهضر ولا غير نفتح معاك sujet طويل؟ تحب نهضروا ومن بعد نحكيو؟ دوكا انا كونسونطريني في الماتش. انت تقول régionalisme شريكي، صحاب العاصمة يقول لك تروح للغرب تخسر، تروح للشرق تخسر، صحاب الغرب يقول في العاصمه. يا ودي حنا شعب شريكي، ما كاش كهاوتنا خو. واش راك حابني نهضر على l'arbitrage؟ L'arbitrage على ال championnat كاع شريكي. تهضر مع les équipes تاع Alger يقول لك تروح للغرب يربحوك دراع، تروح للشرق يربحوك دراع. تاع الغرب تجي للجزائر يقول لك يخسرونا دراع ويخسرونا دراع. تما ما نهضروش شعباويه، نهضروا شريكي ماشي بالعاطفه، وما قعدوش نغطوا الشمس بالغربال شريكي. Partout كاين المليح ولازم كاين الدوني l'équipe. على بالي خوتي، بصح هضروا تاني الحقيقة كاع. دوك لو كان صحاب Alger بداو يكومونتيو، يقول لك تروح على برا يربحوك دراع كيما تحب، وتاع برا يقول لك يجوا Alger يربحوك دراع. هضروا الحقيقة بلا شعبويه. هايلة هايلة هايلة، با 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 با، هايلة ال panier تاع. وسام يسجل نقطة. 24 24 29 النتيجة. صحة عيدكم l'équipe، صحة عيدكم خوتي كاع، يقول لي صحة عيدك. سطاوالي تلعب مع ال huitième. صديق تواتي يسجل. Voilà رفيق، يعني polémique اللي ما تخلصش شريكي. ثلاثية مقداد يلتقط الكرة. النتيجة 31 24. On joue la sixième minute. اودي نتحدى هنا كاش équipe. زكريا عقول، زكريا الثلاثية الأولى تاعو في المقابلة. زكريا عقول نقطة. 34 لصالح مولودية الجزائر. Voilà, je préfère بني صاف راهم out au tir اليوم. بني صاف zéro réussite اليوم. Les tentatives تاعهم ثلاثيات كاع ضائعه. صديق تواتي، مقداد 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 ويضيع. جليل حسام يلتقط الكرة. مامادو كيتا يروح، مامادو كيتا يروح، مامادو يروح، مامادو خطأ على مامادو، ما كاش accordé. المولودية هاي شادة الماتش غير ب les tirs à 3 points. Merci شيخ، ربي يحفظك. Voilà، قلت لكم هاد ال sujet والله هو نفتحوا sujet la page هادية. Équipe تقول لك رحنا لبني صاف ربحونا دراع، بني صاف يقول لك جينا لهنا ربحونا دراع. الاخرين يا des sujets شريكي، c'est un sujet tabou نفتحوه ما نخرجوش منه l'équipe. Donc خلونا في كرة السلة، خلونا من الهضرة تاع الشعبوية، خلونا نتمتعوا بكرة السلة وما توسوسو ما والو. ما احنا رانا مع la discipline تاعنا. تقليص النتيجة 24 26. مامادو كيتا. Voilà، هذا ما كان خوتي، ويعطيكم كاع الصحة ونحبكم كاع ونموت عليكم كاع. بارك الله فيك صاحبي فارس، والله غير ربي يحفظك. هذا ما كان. ميرسي حبيب، الله يحفظكم. والله انا déjà ça fait plaisir. وين نروح يقولوا لي ميرو مرحبا بك مرحبا بك، وين تكون وين تجي، ça fait plaisir يا خو. Sport هذا ربحنا به غير رجال ومعرفة رجال. Merci DZ، ربي يحفظك. صديق تواتي سجل نقطة. 36 35. Bien sûr, normalement, vive les joueurs. Les joueurs, normalement, هما les acteurs principaux في ال championnat تاعنا. Chaque جولة ما نحكوش كاع على les joueurs، نحكو غير على عفايس واحد اخرين. Alors هما اللي نحكو عليهم normalement، بلا بيهم ما تكونش البطولة، بلا بيهم. مقداد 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 ويسجل ثلاثية أخرى من مقداد. Il creuse l'écart 38 26. خطأ تاع جليل على عماد ديدي. ان شاء الله خو les play-down في سطيف، نافيكيو لنا كريا نجو لسطيفة. كريا شريكي سومة طرية، لازم ديروا لنا لما باش نروح لسطيف ندير لكم play-down. Les play-down هذا العام يسرق غير طويل العمر l'équipe. اللي حبيتو les lives كثروا لنا اسبوع l'équipe، اخوكم يبان ما يبانش partout. 38 26 النتيجة. حبيتوا تتمتعوا ب les play-down l'équipe، ديروا لنا اللمه. 38 28 نتيجة، 10 نقاط لصالح مولودية الجزائر. وقت مستقطع. كيفاش دوكا فيها بسطيف ولا décidé دوكا؟ Algérien espagnol، no habla espagnol صاحبي، habla algériano. راكو تسمعوا شريكي هاد هادي واش مفريد ميسي صاحبي تمريض. ربي يحفظكم. خويا يقولوا لي روح بات معانا، يعطيكم الصحة l'équipe. نقصروا بك والله غير ربي يحفظكم، بإذن الله نروحوا للصيف. الخريانو yes، ما تقدرش تنحي التعليقات، لازم انا نحيهم صاحبي. Oh là là، quel match! هكذا نحبوا كرة السلة الجزائرية، اهازيج جمهور المولودية بقوة ومحبي الكرة البرتقالية منا كيف كيف، كل من لاعبين وجانب من جمهور شباب بني صاف اللي تنقل اليوم من قاعة حيدرة. شوف صالة مكتظة عن آخرها، فيها لاعبين. حمزة مراحي، زكريا عقون ويضيع. حمزة مراحي يلتقط الكرة، يروح حمزة، يروح حمزة، يروح جليل جليل جليل، ال contre جليل، حسام يلتقط الكرة، sniper العزيز يوسف بودومي يقلص النتيجة، يسجل النقطة 30، 38-30 النتيجة. En défense agressif après ça deux على اللاعب الشاب هذا جليل. شوف صديق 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 ويضيع الخطأ على حسام. cylindre هنا الحكم يقول له واش ميس ديليس؟ لا لا، مانيش هنا، راني لهيك. كيف اغلقوا غمضوا كاع ودنيكم، لا bouchez ودنيكم باش نهضر مع المرأة دقيقة. تالين تجي بيها تالين، انا نجيبها هاني. سمحوا لي خوتي دقيقة، bouchez ودنيكم بك. ان شاء الله نلحق ان شاء الله. ماكوش تسمعوا ياك l'équipe. تروحي تجيبيها، هاي تسقسي فيا المرتي لا راني هنا، لا لا مانيش هنا. هادي شغل راك راقد. مامادو كيطا ويضيع. rebond المولودية، مانيش هنا الزوجة، مانيش هنا. تي روحي تجيبي تالين. راني سامح في داري على جالكم يا. Beaucoup de ratage تاع شباب بني صاف، beaucoup de ratage. Les tirs à 3 points، ومن بعد نشوفوا les stats. صديق صديق تواتي يضيع. عماد ديدي طالين، yes طالين. عماد ديدي قلص نتيجة 40-32، 40-32. جواد مازال ما دخلش، دخل مقبل عاود خرج. حمزة مراحي ويسجل plus la faute او يلعب ديدي. Oui المدرب اللي عنده جواد مازالوا في البوع، وداخل عزي رقم 25، خروج رقم 13. رقم 13 معزيز. شوف les balles، شوف les balles faciles اللي عم يضيعوا شباب بني صاف. هنا ال rebond encore pour le مولوديا. شوف les rebonds هنا، شوف les ratages du CRBS. جليل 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 ويضيع. عزي تحت الكرة لمامادو كيطا. شوف la passe longue للبودومي يوسف. شوف la passe، la passe جليل يلتقطها وزكي عقون يروح ويضيع. زكريا عقون كان يحوس على الخطا. Bonne défense de عماد ديدي، يروح عماد ديدي، يروح عماد ديدي، والخطا على عماد ديدي. خطأ على عماد ديدي. خروج حمزة مراحي، دخول le jeune هذايا زرقوق محمد. C'est un jeune joueur هذا زرقوق محمد من مواليد 2005. النتيجة 42-32، plus 10. يا الزوجة، même يخلص كاين ماتش واحد اخر، مازال ما يخلصش الماتش. يضيع عماد ديدي. دادي كان في ال terrain، راطا بزاف دادي، خرجوا. مقداد يلتقط الكرة، la transition مع جليل. هنا اللاعب هذا le jeune هذاك يخليه المدرب معمر بريش مامي. Il est en train d'acquérir de l'expérience et de gagner en confiance. زكريا عكون، زكريا يضيع. زكريا، با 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 با، quel rebond de مامادو. صوت مليح مامادو. Un tir tenté à 3 points. Il ouvre le score. ويسجل مامادو كيتا الثلاثية الأولى تاعو في المباراة. شوف جليل، صديق تواتي، صديق واقف يدي faute، صديق واقف يدي faute. Le cas score 42-35، قعدوا 9 secondes من الشوط الاول. نتيجة 42-35. خروج يوسف بودومي ودخول عصام بن عربية. شوف صديق تواتي، malgré son âge avancé، كاين la valeur ajoutée. الفريق مولودية الجزائر يجيني صديق يكون فوق ارضية الميدان. شوف عصام، شوف عصام، شوف عصام، شوف عصام، قول لي داخل. Oh là là، قول لي panier marqué. Oui, effectivement، هاد le jeune هذا عصام، هذا كمية، هذا عصام ودخل على 9 secondes، داروا له la remise، دخل ماركا. مروان بوركايب قدم شوط اول هايل، كريم زيان كيف كيف، le jeune. النتيجة 44-37، 44-37 لصالح مولودية الجزائر. هاي النتيجة l'équipe، هاي النتيجة. نكوبيو شريكي خاوتي، نكوبيو ال live، نعاودو نوليو في la mi-temps ان شاء الله، la deuxième mi-temps، l'entame تاع la deuxième mi-temps. شوف الروح الرياضية بين جمهور شباب بني صاف وحمزة مراحي ابن بوفاريك لاعب مولودية الجزائر. Oh, ça fait plaisir, coach. ربي يحفظك coach بويا. Merci beaucoup, frère. نريبوندي في تليفون تاني. الزوجة واشن. ميرسي، يعطيكم الصحة. ان شاء الله عجبتكم la première mi-temps, l'équipe. شفنا مستوى لاباس به، y a de l'enjeu، y a de l'agressivité. واش عادل، ça va؟ لاباس؟ انا واش حبيت انا نجي ندير العشاء واقع. هذه قالت لهم الرقدوا هذه. ما شاء الله عليك الزوجة، مازالني في ال live. كيف المرأة قالت لي انا نجيب طفله ونزيد ندير العشاء، donc هكذا تقول انا اللي ما ندير العشاء في الدار. قلت لها كاين ماتش واحد اخر، قالت لك شو يدير العشاء. ميرسي ياسين، ربي يحفظكم. شو راني مخلي الناس يستناني، مخلي 700 بنادم راني نهضر معاهم. تجيني تقولي لي ما على بالكش بينا. واش oui، علاه انا حيدر من بعد دويره. Oui، يا OK. L'équipe هكذا خوتي نعاودوا نولوا في la mi-temps. Merci à tout. ان شاء الله عجبتكم la première mi-temps.